وسط تكتم شديد عم بيتشيع الشهيد بلال حسن الحسن يلي يقال انه كان فار من وجه العدالة. ايه بس العدالة اذا كان بدها بلال حسن الحسن مطلوب، ما كنتوا توصوه براسه حتى الموت، كنتوا اوصوه باجريه وخدوه، مش مثل ما عملتوا قبل هلا بابن خالتنا الشهيد فوزي شحرور. على فكرة هيدا بلال يوما كمان بيكون ابن بنت عمي، يعني عرفتوا؟ ضلت ورا الدولة لبلال يوما لحتى انقتل امبارح ب 6 ايلول 2023. هيدا بلال يما، بلال حسن الحسن صار تحت التراب. حرام عليكم، حرام عليكم شو عملتوا؟ بس حرام عليكم، راح على مسواه الاخير. ما كنتوا توصوا براسه، كنتوا توصوا بقشره اذا كان مطلوب وخدوه حاكموه. شو عملتوا يعني؟ شو هو الشيء المنيح اللي عملتوه؟ دولة فاسدة ما فيها على الروس كبيرة بتلحق الفقير على لقمة عيشه. بس تفوه تكتم شديد. ليش كتمتوا على الموضوع؟ ليش كتمتوا على الموضوع؟ ما فيكم للكبار، دولة عكاريت.